نتمنى تكونوا لاباس. المهم فحال اللي قلت لكم نهار الخميس نهار الاربعاء شريت الفراخ. انا شريت فراخ جداد. المهم اليوم اللي هو شريت لهم هاد العش هذا 15 درهم. شريت نهار الزبرة هذا. شريت هاد الشرابات. الفراخ ديالنا هما غادي نجبدوهم ساعة نوريكم. المهم الخوت ها هما انتيوا هاو في خرج هاو في خرج. المهم بعد ما نشدوه نرجعو من بعد معنا صعيبة حنا شديناه هو ريح. وانا دابا كيما جبتهم عند دوشتهم بالماء وخد التفاح تلاقاو في السطح. المهم الخوت من بعد ما حيدت لهم الوكالات والماء دابا ندوشو ليهم غير بشويش حيت اول مره واقيلا عيدوشو هادو. ندورو اتجاه الليل نقيله. نتوى عاود فزكوه مزيان. المهم نخليهم ييبسوا نكرطولو هاد اللاطات نادو الفراخ اخرين نطلاقو. من بعد الخوت ما دوشنا ليهم هاد اللاطات ييبسوا هنايا نهبط ليهم الشرابات ديالهم نتا حيت نعدلهم فيهم الثومه نطلاقو. المهم الخوت من بعد ما هبطنا للسطح كنت قلت لكم في السطح نعمل لهم التوم مع ما جبرتوشي حتى الحلبه راه مزيانه وهي الحلبه. كنشبرو 50 مليلتر ديال الماء وغنعملو فيها 2 معالق صغار ماشي عامرين بزاف من هاد الحجم هذا. نبداو على بركة الله. الرقص على يدي بزاف كي ماشي مشكل. بعد الخص ما عملنا ديك 2 معالق 50 مليلتر ديال الماء كنحركوها مزيان. خصنا ما نخليوش ديك الكواور بحال هيدا تخليهاش تكور كنحركو فيها حتى تطلق الراس. نخليوها واحد 2 ساعات تطلق راسها نعطيوها الفراخ منا يكونوا تا هما عطشوا. المهم الخوت من بعد تقول 2 ساعة نطلاقو. المهم الخوت هذا هو كلشي. من بعد ما كرطت لهم اللاطات ديالهم عملت لهم كلشي درت لهم ماكله. ها هي الحلبه مكتعمرش بزاف كتخليها لهم واحد 4 ساعات وكتحيدوها مازالو كاملين. ها هما الفراخ جداد سيوا هنايا والتكار هنا. بعدتهم على فراخ اخرين حتى عم يكونوا مراد الله يحفظ هادي وتا اخرين تخليوهم سيمانه عادي تسعروا تقربوا مع داخل. المهم هذا هو كلشي الخوت. نتمنى تعملوا ابوني لايك القناه. بيس عليكم.